خوتي راكم مخلي لي بزاف des commentaires كيما هكا، وكل يوم راهم يلحقوني زوج ثلاثه، وكاع راكم باغيين تعرفوا كيفاش وعلاش مات محمد خونا. خوتي السيد انا ما نعرفهاش، ربي يرحمه ويوسع عليه. شكون قتله الله اعلم، علاش قتلوه الله اعلم. D'après ما سمعت قال لك قتلوه ولاد ولايته، هو ينحدر من ولاية معسكر واللي قتلوه معسكريه، و dédicace كاع المعسكريه. قال لك تيراو عليه مات، علاش قتلوه الله اعلم، بالك على والو كاع. شا غادي نقولوا دروك؟ نقولوا الله يرحمه ويوسع عليه، والله يغفر له، والله يصبر مواليه اللي راهم في البلاد مساكين، والله ياخذ الحق في اللي قتلوه. قال لك كاين اللي كذبهم، كاين اللي راهم هاربين. دروك المغزى من هاد l'histoire خوتي، انسان اللي يدي العبره، يدي الحكمه. راني نحكي اللي راهم في البلاد مازال ما جاوش، و surtout اللي راهم عايشين هنايا. الكود تاع اوروبا خاص الانسان يتمشى وحده، يدور وحده. Les anciens على بالهم شاني نهضر، بصح كاين الناس راهي جاية هنا ما راهي كاتبه فيها والو. رانا نمدوكم في النصائح ورانا نوجهو فيكم. على بالي باللي ماشي سهلة باش تدور وحدك، surtout من تجي جديد، ما عندكش وين تروح وما عندكش وين ترقد، نتليق لك تتعرف على الناس وكاع. لكن غير دبر بلاصة وين ترقد، parce que الرقاد هو الصح. غير جبد روحك على كاع الناس، بدل فيسبوك، بدل تليفون، بدل كل شيء، دور وحدك. خاص تكون عندك القوة والشجاعة باش تقاوم، parce que ال code تاع اوروبا يقول كيما هكا، ما راهش كيما بكري. كي تدور وحدك غادي تهنى في عقلك، غادي تربح تنجح. الا بقيت تخلط في تاع البلاد وكاع غادي يصروا لك مشاكل. الا مشي مع البديه مع الوقت. البنادم يدي طريق ربي، toujours نقولها لكم خوتي، عباده، خدمه، دار. ما راكش خدام روح inscris في صاله تحديد. ما عندكش دراهم روح في les parcs، كاين وين تضرب parallèle، barre fixe، كاين كلشي. انا راك في l'Europe كاين كلش. روح تعلم اللغة هي الصح. كي تتعلم اللغة غادي تخالط المجتمع الاوروبي. الا ما تعلمتش اللغة غادي تعيش البلاد في اوروبا، تلقى روحك تدور غير مع تاع البلاد. تاع البلاد هذه هي العقليه، حسد، بغض، غيره، النفاق، خيانه، كلشي. حاشا كاين رجال هكا بصح قلال. بصح دير في بالك بلي كاع مرض من قلوباتنا، كل واحد وال degré تاعه. بصح كي تمشى وحدك غادي تهنى، ما كان اللي يغير منك، ما كان اللي يحسدك، ما كان اللي يخونك، ما كان اللي يجيب لك العين، والو. تلقى روحك غير وحدك هكا bien. دير صحاب لكن غير هكا تلقاوها معاهم de temps en temps هكا، باش كيما يقولك توحش البلاد هكا، تلقى ولاد بلاد. بصح وحدك كي تتعلم اللغة غادي تخالط اوروبيين، اوروبيين عقلية واحدة اخرى مش كيما تاعنا. كاش هذاك التخوبيت والحيله وكاع، parce que حنا توانا في المواقع كاع طايحين رجال، كاع يديروا لك les vidéos يهضروا لك على الرجال وكاع، كي تجي في الواقع السروال يقلعوا لك. هذا هو الواقع، انا ما نكذبش عليك، نحكي لك شكاين. بنادم يدور وحده، les anciens على بالهم شاني نهضر. وحدك.